مولاي، درك نقول لهم كنا في العمرة ولا كنا في الهند؟ شوف كاش حاجة تقولها له مسلك بها الحالة وخلاص. لا مولاي، انا ما نكذبش، انا جاي من العمرة. واش راكم؟ على حساب الحطه هذه راهي تبان لي جبتوا العمرة من بوليود. 10 10 يعطيكم تفاصيل. مولاي، ما تسمعش راه يقول. عنده الحق، ها خدمتك هذه. صح الباجي، حتى ماشي ليك، اشفع عليها. المعلومات اللي عندي راهي تقول بلي موناتي مانينا هربت. وهذا شكون قالها لك هذه؟ ها كاش واحد شافها؟ هادو غير اشاعة دارهم الناس باش يديروا ال buzz برك. مولاي، هضر معاهم اخويا، هضر معاهم. بسم الله، نوري ما زمزم هذايا مش كيما اللي جابته خالتي رقيه عم ناول. لا، هذا الماركة خير يا حسرة. اوه، ما زمزم زاده بالماركه. اسمع، انا مش داخله مخي الحكاية، قل لي وين لقيتو مولاتي مانينا؟ وهذه جاتك صعيبة؟ سهلة، شوفي، احنا كنا نطوفوا وندعيو. اي. وبعد ما كملنا الطواف نشوفوا حمامه جاية رفده برية قد نهاك، سبحان الله، مانيش عارف كيف رفدتها البرية، جات direct عند مولاي، ما راحت لا هاك لا هاك. مولاي فتح البرية ونجبروها جاية من عند مولاتي مانينا. واحد السيد، باش نقول لك، ما يسواش اللفته. وحشكم وتدير لي كيما هكذا. يتوحشك كاش حنش ان شاء الله. بعيد الشر، شدنا الحنوشه. رحت للعمرة ولا للهند؟ تبغي الصح؟ ايه. صح صح. اهدر. وحده فيهم بن عمي. سبحان الله، هكا شفتك في المنام سوا سوا. رجلاوي، راك تكذب. مولاتي، نقول لك الصح، مولاي عاشور حوزي مقصر حقرني، ما عنديش وين نروح. وده مالنا وماله؟ ما مالوش. خبر عاجل يا سكان المملكة، خبر عاجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكون جا عليك؟ واش رجلاوي، دورتها مصري، قلبت الفيستا. اسمح لي بوزويش، راني خدام. يا سكان المملكة، أنا قلت اليوم أعزمكم على فرح l'ex مولاتي سلطانة رزان. يا خويا، ما راكمش لاحقين بالعراس، مولاي عاشور من جهة، مولاتي رزان من جهة، الله يبارك يا سيدي. الله يسلمك. ما حتزوج مولاتي رزان؟ باش مهندس دودي. شكون هذا دودي؟ ايه، دودي ابدا فرخشين عبالك كما مولاي عاشور نتاعكم. المهم، العرس في بيت الباشا، راه كاع عرضكم من العشاء الروز بالفراخ. شكون هذا؟ نوريه، لو كان ما نحكيلكش ما تامنينيش. كنت في العمرة دعيت باش ربي يرزقنا بطفل، شوفي شا لقيت، يكونوا والديه داوسوا وابوه حصل به. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله، بسم الله عليك، بسم الله يا ناري على وليدي صغير. راه غير كيما قبل 7 اشهر. وانت كيفاش عرفت عمره؟ لا غير كنت بركة، شوفي، لقيتها في الطريق يبكي ويرغي ويقول غا النوريه غا النوريه. نوري، شبالك؟ C'est normal، انا اللي لقيته، وانت شو دخلك فيا؟ روح تخدمي خدمتك هي. كنت ساعدوا ابوه، الله لا تربحه، كان يجي قدامي هكا ناكل. الله نوريه، هو الاولى تخدي بسنك تجي على واحد ما تعرفي شكون، الغايب في حكم الله.